Hi guys، يلا نعمل spring rolls بأبسط طريقة. تابعوا الفيديو وطريقة التحضير. عندي الدجاج عم ينسلق، ولبين ما ينسلق بروح بحضر باقي المكونات. عندي النودلز بضيف لها ماء الساخن، مجرد ما اجاها ماء ساخن بتصير طرية، ما بتاخذ معنا اكثر من دقيقة، فورا بنصفيها من المي تما تستوي معنا اكثر من هيك، ونتركها على جنب تتبرد. بنروح هلا بنحضر باقي الخضار. عندي طنجرة، اضفنا الزبدة، اضفنا زيت السمسم، بنضيف هلا البصل المقطع جوريان، بندبلهم تتبيل فقط، بنغطي الطنجرة مدة 5 دقايق تيتدبلوا معنا البصل. okay تدبلوا معنا هلا بهيدي الطريقة. بنزل هلا بالخضار المقطعين مجهزين مسبقا، الملفوف، الفطر، الجزر المبروش، بنقلب بهيدي الطريقة. بنسكر هلا الطنجرة مدة 10 دقايق تيتدبلوا معنا. هلا هيك تدبلوا معنا، بننزل هلا بصويا صوص، ما بنكتر تما يصيروا مالحين معنا. okay تمام. بنضيف هلا بهار الابيض بس خلص. هلا هيك بدنا نطفي النار وبدنا نصفيهم، نحطهم بمصفاية تيبردوا وبعدها بنشتغل فيهم. هلا بنروح على النودلز، بدنا نقطعها بهيدي الطريقة، تكون خشنة ما تكون ناعمة، بنضربها ضربتين بالسكين. okay وهيدي الحشوة هلا اللي دبلناها بنضربهم كمان ضربتين بالسكين. هلا هيك صاروا معنا دافين، بنقدر نشتغل فيهم شوية. بننزل هلا بالكزبرة الخضراء ال fresh والدجاج، هلا هيك جهزتهم. وهلا بننزل بزيت السمسم، بنقلب بهيدي الطريقة. وهلا بنروح بنجهز خليط للتلزيق، ملعقتين من الطحين، ملعقة من المي، بنحركهم بهيدي الطريقة. صار عنا خليط التلزيق جاهز. هلا فردنا ورقات لل spring rolls، بنضيف الحشوة. هول اسمهم رقاقات، هول اسمهم رقاقات، بيروحوا لل spring rolls، بيروحوا معنا لرقاقات الجبنة. okay اضفنا الحشوة، لفيناهن، لزقناهن بهيدي الطريقة، وبنكفيهم تيخلصوا معنا. هلا انا عملتهم بالدجاج، هن الاطيب بالصراحة بالقريدس بال shrimp، بس نحن مرة بنعملهم قريدس، مرة بنعملهم بالدجاج، مرة بنعملهم بالخضرة، مرة بنضيف النودلز، مرة ما بنضيفها، حسب. okay هيك صاروا عنا جاهزين تقريبا 50 حبة. عندي هون زاد من الحشوة، بتركها هلا بالفريزر، بس بدي اياها بطالعها وبشتغل فيها. هلا فورا سخنا الزيت وبدنا نقلي، بدنا نحمرهم، ناخد حبات تكون قاسية، تكون crunch، ما تكون رخوة طرية. ما صراحة ما بتتاكل إذا كانت رخوة طرية، بدها تكون قاسية crunch. okay كفيناهم هلا على هيدي المرحلة، وبنقدمهم بهيدي الطريقة مع الصويا صوص مع ال sweet and sour، وبالعافية على الجميع.